محترم حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، استقبال کرتا ہوں میں آپ کا اپنے چینل قاری کلیم پر۔ آپ تمامی حضرات کے سامنے جو ویڈیو میں آج لے کر آیا ہوں، اس ویڈیو کے اندر جو باتیں بتائی گئی ہیں کافی افسوسناک باتیں ہیں۔ اس ویڈیو کے اندر کی باتیں آپ غور سے سنیں اور اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر فیصلہ کریں کہ میں جو ویڈیو میں باتیں کہا ہوں غلط ہے یا صحیح ہے۔ آج میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس کے باوجود بھی ایمان کا جذبہ ایسا ابال مارا جس کے وجہ سے میں اپنے آپ کو روک نہیں سکا، اور اس ویڈیو کو میں آواز بیٹھنے کے باوجود بھی آپ کے سامنے بول کر اور یہ آپ کے سامنے ایک میسج دے رہا ہوں کہ آپ مسلمان ہیں، آپ کو کیسا ہونا چاہیے۔ اور آج ہمارے مسلمانوں کے اندر ایک طبقہ ایسا ہے جو کدھر سے کدھر جا رہا ہے، اس کو احساس سے قلب نہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے اور ہم کیا کر رہے ہیں۔ آج جو مسلمانوں کا ایک طبقہ ہے، ان کے نقل و حرکت کو آپ دیکھیں گے تو پتہ چلے گا کہ ہائے مسلمان آج کہاں سے کہاں جا رہا ہے، چند پیسوں کی خاطر اپنا ایمان بیچ رہا ہے۔ آپ دیکھیں گے ان طبقوں کے اندر تو کوئی ناچتا ہوا اسلام پیش کر رہا ہے، کوئی گاتا ہوا اسلام پیش کر رہا ہے، کوئی قوالیاں بجاتا ہوا اسلام پیش کر رہا ہے، کوئی ڈھول تاشے اور باجے اور جھنڈوں کے ساتھ اسلام پیش کر رہا ہے، کوئی پڑے ہوئے لیٹے ہوئے کو سجدہ کرتے ہوئے اسلام پیش کر رہا ہے، کوئی ان کا راکھ چاٹتے ہوئے اور سجدہ کرتے ہوئے اور جھومتے ہوئے اسلام پیش کر رہا ہے۔ ہائے، یہ اسلام نہیں، اسلام کا مذاق ہے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام مسلمانوں کو ہدایت دے جو راستہ بھٹک چکے ہیں، گمراہ ہو چکے ہیں۔ ان کے پیشواؤں نے عوام کو بھٹکا رکھا ہے، ان کے ذہن کو بگاڑ رکھا ہے۔ اسلام بہت سچا اور پکا مذہب ہے، اسلام بہت صاف ستھرا مذہب ہے۔ اسلام کو ان چیزوں سے دور دور تک واسطہ نہیں۔ اسلام بہت صاف ستھرا مذہب ہے۔ اسلام کے اندر ایسی ایسی باتیں بتائی گئی ہیں، اسلام کے اندر جو بھی باتیں ہیں ان کو ہم اور آپ اگر فالو کریں گے تو اللہ تعالی ہم سے خوش ہو جائے گا، اور اگر ہم انہیں ناراض کریں گے تو اس کا بدلہ، اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ آئیے اصل موضوع کی طرف آپ کو میں لوٹا رہا ہوں۔ ایک حافظ صاحب کا واقعہ بتا رہا ہوں جو کہ کرلا ساکی ناکا نہر بلڈنگ کے قریب ایک مسجد میں تراویح پڑھا رہے تھے۔ ایک صاحب جو تراویح پڑھ کر لوٹے، انہوں نے ان حافظ صاحب کا واقعہ بیان کیا، کچھ اس طرح بیان کیا کہ ہمارے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں اپنے آپ کو روک نہیں سکا، میں بیمار ہونے کے باوجود اس ویڈیو کو بنا رہا ہوں۔ ہماری آواز بیٹھی ہوئی ہے لیکن میں اپنے آپ کو روک نہیں سکتا، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ تمامی کے سامنے بھی یہ ویڈیو پیش کر دوں تاکہ آپ بھی ایسے گمراہ ان طبقوں سے بچیں اور اپنے ایمان کو بچائے رکھیں۔ تو آئیے میں ان حافظ صاحب کا حافظ صاحب کی پڑھائی ہوئی تراویح جو کہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، آپ خود سنیں اور اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر فیصلہ کریں کہ کیا یہ کرنا صحیح ہے، چند پیسوں کے خاطر اپنا ایمان بیچنا صحیح ہے۔ لیجئے سنیے اس حافظ صاحب کی تراویح۔ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين
والمساكين ومن الصبي والصائمين وفي الرقاب فأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله يريد أن يكون الله على كل شيء وقير إنه هو التواب الرحيم. يا أيها النساء الذين آمنوا وعملوا الصالحات جزاء الذين آمنوا وعملوا الصالحات قد قل ربي إنه هو فضلا إنه هو السميع العليم. ما يريد الله ليعجل بهم الذين كفروا سواء عليهم إن الله على كل شيء وقيل. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله يريد لكم الذين كفروا سواء قد قل ربي إنه هو فضلا إنه هو التواب الرحيم. إنما حرم عليكم وجد والدم والخنزير وما أحل به لغير الله فمن يضر غير باغي ولا آثم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. نساء الذين آمنوا وعملوا الصالحات قد قل ربي إنه هو فضلا يريد الله ليعجلهم الذين كفروا سواء قد قل ربي إنه هو فضلا إنه هو التواب الرحيم. إنما المصير زيادة والذين كفروا قل والذين كفروا سواء عليهم إنه هو التواب الرحيم. إنما النصير زيادة في قبل والذين كفروا سواء عليهم قل وحقر إنه حكيم عليم. إنما يريد الشيطان أن يقلب لكم الذين كفروا سواء قد قل ربي إنه هو فضلا إنه هو التواب الرحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله رسول قد أبي آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات الله فأخذهم وظلم الله شديد العقاب. قل للذين سقلوا وتقلوا وتوسلوا لهم بئس الميعاد يوم يجمع الله رسله يقول ماذا وجهتم قالوا لا علم لنا إلا ما مثل الوهاب لا يقول الذين كفروا الذين كفروا سواء عليهم قل لهم التواب الرحيم. يوم تقول الذين كفروا سواء عليهم قدر إنه هو التواب الحكيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسول أفإن ماذا قتل انقلبتم على أعقابكم من ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. فدعا بآل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات الله فأخذهم الله شديد العقاب. زجر الذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. وكان الناس أمة واحدة وبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلفوا فيه إلا الذين أوتوا من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهما وهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذن والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. يريد الذين آمنوا وعملوا الصالحات جزاء الذين آمنوا حق ربي إنه هو فضلا إنه هو المسيح ابن مريم قل اسم الذين قالوا سواء الحق ربي إنه هو فضلا كافة ولا يحاجوننا إنه هو التواب الرحيم. نساء الذين آمنوا قل حق ربي إنه هو فضلا إنه هو التواب الحكيم. إن الشر الدواب عند الله الذين آمنوا فهم لا يؤمنون إن الذين حق ربي إنه هو فضلا إنه هو التواب الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما قبل أن نتمسى وجوهنا فقلت على أدباري أو نلعنك ما لعن أصحاب الصبر وكان أمر الله مفعولا. إن الشر الدواب عند الله الذين كفروا وهم لا يؤمنون ليس الذين قبلوا حق ربي إنه هو فضلا وإنه هو المسيح ابن مريم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات قتل انقلبتم على أعقابكم من ينقلب عليه فضل شيئا وسيجزي الله الشاكرين. قل حق ربي إنه هو فضل وإنه هو المسيح ابن مريم جزاء الذين آمنوا حق ربي إنه هو بصير ونصير حق ربي إنه هو فضل جزاء النساء الذين آمنوا حق ربي إنه هو التواب الرحيم. جزاء الذين يبشرهم ربهم برحمة ومنه فضل وعن الله لا يضيع أجر المؤمنين وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم مستقرهم الذين آمنوا حق ربي إنه هو فضل إنه هو المسيح ابن مريم إنها جزاء الذين آمنوا حق ربي إنه هو فضل وإنه على قدر إنه حتائما وزورا إلا الذين قبلوا سواء الذين من ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. نساء الذين آمنوا حق ربي إنه هو فضل جزاء الذين آمنوا حق ربي إنه وقائمة وزور براءة من
من الله ورسوله الذين عاهدتم من المشركين فسيروا في الأرض يعرفكم الذين آمنوا قائمة ونزلت محقد وإنه وفضل حق تقدم ربي إنه هو التواب المصير ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسول أفإن مات قد انقلبتم على أعقابكم أن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين إنه هو المسيح ابن مريم وحق تقدم ربي إنه وفضل جزاء الذين آمنوا قدم ربي إنه إن الذين قبروا سواء عليهم إنه هو المسيح ابن مريم مسيح ابن مريم قل الذين قائمة وزورا حق تقدم ربي إنه وفضل وصائمة والذين آمنوا إنه هو المسيح ابن مريم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات حق تقدم ربي إنه وفضل إنه هو المسيح ابن مريم قالوا يا موسى إن على أن ندخل أبدا ما داموا فيها فدخل إنها قائدون قال ربي إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 صلاة يطيفون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذا قرب قربان فتقبل من أحدهما ولم تقبل من الآخر قال لأتقبل إنه التواب المسيح ابن مريم يبشرهم ربهم بكلمات إنه هو القائمة وزورا حق تقول ربي إنه وفضل وإنه هو اسم المسيح ابن مريم ما حق تقول ربي إنه وفضل وزورا إن ساء الذين آمنوا حق تقول ربي إنه قائمة ونزل جزاء الذين آمنوا يبشرهم ربهم بكلمات إنه هو الفضل القاتل حق تقول ربي إنه وفضل إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات حق تقول ربي إنه وفضل جزاء ونزل إنه هو التواب الرحيم يبشرهم ربهم بكلمات إنه قائمة وزقلا فالقد إنه قائمة ونزل الذين إن قائمة ونسقي إلها الصبر والذين آمنوا قائمة ونسق الذين آمنوا قسم الذين آمنوا قائمة فحق إن هذا لهو القصص الحق وإنما إله واحد فوحجا يحفظون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك الذي تجري في البحر بما ينفع الناس إنه هو المسيح ابن مريم إنه هو التواب الرحيم خمس عباد إنه هو ربي إنه وفضل يا أيها النساء الذين آمنوا حق ربي إنه وفضل نساء الذين آمنوا حق ربي إنه قائمة وزورا وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله إنه هو المسيح ابن مريم حق تقليد ربه إنه وفضل جزاء الذين آمنوا حق تقليد ربه إن قائمة ونزل جزاء نساء الذين آمنوا إنه هو المسيح ابن مريم قائمة وسقى حق تقليد ربه إنه وفضل إن قائمة ونزلا يبشرهم ربهم بقيمته إنه هو القائمة وزور يا نساء الذين آمنوا الذين قائمة يؤمنون بالله واليوم الآخر وباليوم الآخر قائمة وقائمة السقاية والذين آمنوا حق ربي إنه وبشرهم بعذاب أليم جزاء الذين آمنوا عيائهن قائمة وقائمة وإنه هو المسيح ابن مريم إن قائل الذين آمنوا قاتلوا الذين كفروا يقاتلون في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم وعلفتم وشرتم من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يبشر قائمة قسم الذين قامت الذين قائمة ونسير قسم الذين قائمة ومن قائمة وسرع جزاء ونساء حق تقد ربي إنه وفضل ونسى قائمة والذين قامت قائمة حق تقد ربي إنه وفضل إن
إن هذا قائمة وزورا يبشرهم قائمة ونزلا قائمة والذين آمنوا وعملوا الصالحات والذين آمنوا وعملوا الصالحات إنه هو المسيح ابن مريم قالوا يا موسى إنا لن ندخل أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قائدون قال رب إني لا أملك إلا نفسي فأخاف بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يطيرون في الأرض فلا تخاف على القوم الفاسقين واتلو عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل منا من الحق القاضي إنه هو المسيح ابن مريم قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين قال اهبطوا من حابكم الذين قائمة رزق الذين آمنوا وعملوا الصالحات زورا حق ربي إنه وفضل جزاء الذين آمنوا القتل إنه قائمة وزرقا ينهاها جزاء الذين آمنوا القتل ربي إنه وفضلا ونزيرا واشفى الذين آمنوا وعملوا الصالحات قتلا وسقاها يبسقا إنها لهو القائمة وقائمة وسقا إنه هو القائمة وفضلا فاهم اسم الذين آمنوا وعملوا الصالحات قائمة والذين قاتلوا الذين كفروا يقاتلون يبشرهم بربهم بكلمة إنه هو المسيح ابن مريم فقائمته إن هذا لهو الرسول إنه هو التواب الرحيم يؤمنون بالله ومؤمنون بالله وحب قدر ربي إنه وفضلا بشرهم بما نزا قائمة وصدق الذين آمنوا قومة ونسقا إلا الذين قاموا توجد ربه وعمل الصالحات حقا كلمة ربه وفضلا جزاء الذين آمنوا حق ربي إنه وفضلا ونسقا قائمة وسورا إن ساء الذين آمنوا قيد ربي إنه قائمة وصدق الذين آمنوا يزر الذين آمنوا قائمة وزيقا إنه حق ربه إنه وفضلا يؤمنون بالله وباليوم الآخر حقا خاتم ربه إنه وبشرهم بعذاب عليما إنه هو الفقير من الذين فقير ونحن الغنياء سنقدم ما قال وقدره الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا لا بذحرير ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بسلام للعبيد وذا بآل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات الله فأخذ بذنوبهم قل لله المشرق والمغرب فإنما تولوا ثم وجه الله إن الله واسع عليم والمسيح ابن مريم إلا رسول قبل الذين آمنوا قائمة وسقي الذين قابلوا الذين آمنوا قائمة وسقا حقت ربي إنه هو المسيح ابن مريم فبشرهم بعذاب عليما قائمة قصم الذين آمنوا قائمة وقاسا حقت ربي إنه وفضلا جزاء الذين آمنوا قد ربي إنه هو المسيح ابن مريم إنه هو التواب الرحيم الله أكبر سمع الله لمن حمده प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।